سلام يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. انتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، رمضان كريم. قبل ما نقول وصفتنا لا تنسونا like share subscribe. وصفتنا اليوم ابن اختي حاب ياكل رز عكاري، عنده هيدي الأكلة مفضلة برمضان. كنا ناقعين رز، حيلا رز بدكم اياه، بس اكيد ما يكون مصري، بده يكون رز يا امريكي يا بسمتي، يا رز طويل يا رز ايطالي لتطلع طيبة. حطينا مع الرز كاري، قرفة وماجي. اللي لحديت هلا صراحة ما شاء الله ريحتهم بتعقد. وهيدي بهارات كنا جايبينها تشكيلة مشان رمضان، تشكيلة بهارات. وهيدي كمان أكلة مفضلة لسعد الرز. هلأ بنحط الزبدة، ما طيبة إلا بالزبدة هيدي، okay يا حلوين؟ لا بالزيت ولا بالسمنة ولا بشي، بالزبدة. يعني صراحة guys عقالة راما الريحة بتشهي. شايفين الزبدة؟ هي الزبدة لما انحطت كل شي بيتعلق بالزبدة بالأكل بدها تكون ريحة بتعقد فيه ما شاء الله. يعني والطريقة أكيد كلكم بتعرفوا، عقد ما بتحطوا رز بدنا نحط مي، كباية رز كبايتين مي. هلا عاملين كمية، بس يستوى بنحط المي، بنغمرهم بالمي وبنغطيه، بس يستوى برجع افرجيكم النتيجة النهائية. وهيا حلوين النتيجة النهائية للرز. شو رأيكم؟ بشهي وريحتها صراحة بتشهي. وهيدي سفرتنا لرمضان اليوم، لوبيا، فتوش، كفتة، لحمة بعجين. وهذا كان الفيديو اليوم يا حلوين، لا تنسونا ال like share subscribe.